Tu me vois, tu me vois plus. Tu me vois, tu me vois plus. Tu me vois, tu me vois plus. Hello mes amours, j'espère que vous allez bien, que vous êtes en forme, que tout se passe très bien chez vous. Alors, nouvelle vidéo. شعري au naturel, ما كان فيها لي صايبو اليوم. Et في هذه la vidéo en fait je voulais me lancer un défi. غادي ندير challenge لراسي. التحدي ديال اليوم هو اني نصنع حلوى برتغاليه لاول مره في حياتي. باش نصنعها خاصني نصنع القلب ديالها والقالب ديالها، والقالب ديالها شنو هو؟ بات فيتي. بليز واش غادي نعرف نصنع الحلوى البرتغاليه اولا لا؟ اول حاجه الا كنتم مازالين ما مشتركينش في القناه ديالي اشتركوا. معكم زينب من قناه زي بيوتي، مرحبا بكم في القناه ديالي. الا كنتم مفعلين الجرس ضغطوا عليه باش يوصلوكم الاشعارات ديال الفيديوهات الجداد ديالي. بطبيعه الحال ما تنساوش ديروا لايك الا عجبكم هذا لو جون ديال الفيديو تشالنج. باش غادي تستقلي الحلوى البرتغاليه اللي هي باستيش دي ناتا. اول مره كنت دقتها في البرتغال. كنت مشيت للبرتغال داير مع روعه بيوتي وراجلها. بونجور شوف عمري شفتك هكا ظريفه لابسه اطراسي هي. هذه لا بتيت ميزون دون لا بريري. كانت اول مره نمشي للبرتغال، ومشيت تحديدا للمدينه ديال لشبونه. كان سفر اللي قمت به مع شركه الطيران ديال العربيه. كنا مشينا للبرتغال لشبونه تسارينا. كنا فرحانين بزاف حيت اول مره نمشيو فيها البرتغال. مني كنت تما ما سعفنيش الحظ باش نذوق الحلوى البرتغاليه ديالهم اللي هي باستيس دي ناتا. هاد الباتيسري مشهوره ديال لي باستيس دي بليم. ان فيت لي باستيس دي ناتا اللي معروفين بهم في البرتغال سي واحد لي سورت دو تارت ايبر بون. دونك هادي سي لا باتيسري اللي قديمه كاع واللي كانت كديرهم، سميتها باستيس دي بليم. اذا ما قديناش نشريوها. كنت من بعد مشيت لمدريد، وفي مدريد كتباع باستيس دي ناتا ودقتها وكانت عجبتني بزاف وفرحت بزاف حيت دقتها. وقلت غنتحدى راسي باش نصنع هاد الحلوى البرتغاليه. واش غادي نتمكن من صنعها او لا؟ اتس غانا بي ا بيج فيل. اول حاجه خاصني نبدا بها هي ندير بات فويتي. ما عنديش لا بات فويتي في الدار، دونك خاصني نصنع لا بات فويتي، حاجه اللي عمري ما درتها في حياتي كامله. دونك خديت الطحين ديالي. الا كنتو باغيين في حال هاد لي بوتيت بواط، elles sont super pratiques pour طحين etc. moi j'en ai une pour طحين pour وحده كندير فيها الروز، وحده كندير فيها فريمون tout ce que je veux les pâtes etc. دونك هادو كاينين عند سلمى Tupperware. دونك غنخلي لكم لو كونت ديالها en barre d'infos pour les gens qui sont intéressés par هاد لي بواط باسكو انا قلبت عليهم حتى عييت. دونك خديت هنايا 200 غرام دو دو طحين دو فارين، نزيد عليها لو بور. دونك فوالا، من الاحسن فريمون يكون بارد اي فو مالاكسي بيديكم. essayez vraiment de bien malaxer. ولكن تبقى زبيده كمان باينه. Regardez déjà, une pincée de sel, 20 centilitres d'eau et un chouichi chouïa et je malaxe encore الماء مليحه et je reviens à la charge. Et là fin ça se complique pour la pâte feuilletée parce que هنا اللي خاصنا نديرو les tours ديال la pâte feuilletée ben justement كتكون feuilletée. Et voici la pâte اللي وجدت كيما شفتوا. Elle s'effrite un peu mais هذه هي la pâte اللي خاصنا. Donc je la façonne شويه sous forme de rectangle, ça serait bien. J'essaie de la façonner شويه sous forme de rectangle ومن بعد غادي نهبطها. Je vais fariner un peu, je me تبقاش تلصق ليا. And let go. غنطلقوا donc cette petite pâte كما قلت لكم sous forme de rectangle طويل. Oh là là. Ensuite غنطويها sur deux. غنجيب هاد لو كوتي اللي حداكم وغادي نطويه عندي، ونجيب لو كوتي اللي عندي وغنطويه عندكم.
دونك ها هي كيفاش كنصيبوها، ومن بعد كندورها لعندي حتى هاد الكاميرا ديالي كتولي بحال هكا، وغادي نعاود نطلقها دون لوط سونس. هذا هو الفويطاج، سي كوم سا كون في لو فويطاج ديال اون بات فويتي. دونك هنا كنرد عندي في نفس الجهه هاد البلاصه اللي طويت فيها، انا جبتها لجهتي اليسريه، اي سو فورم دو ريكتونغل عاوتاني غادي نهبط لاباط وهكا، وها لاباط فويتي واجده وزوينه و تو سكو فو فولي. دونك لاباط فويتي ديالنا واجده. دونك يمكن لكم سواء تحطوها في الثلاجه تخليوها تبرد شويه، تشد في راسها شويه، وعاد تطلقوها مزيان باش نديرو الباستيس دي ناتا ديالنا. جو بونس سي سكو جو في فير. غادي نشدها دابا وغادي نديرها في بابي فيلم اليمونتير، اي غنحطها شويه في الثلاجه لو طون نوجد القلب ديال الباستيس دي ناتا ديالي. Ensuite, pour le flan ديال اللي كنستعملو في الباستيس دي ناتا، moi je vais utiliser le Thermomix باسكو او ليو ما بقى انا جالسه كنخلط فوق الفران كما كنقول لكم، هو كيخلط ليا كلشي. الا كنتو نتوما غادي تستعملوا كاسرونات في الدار، ما عندكمش تيرموميكس، ما عندكمش ان روبو اللي غادي يدور لكم لو فلون ديالكم، انا نقول لكم شنو غادي ديروا. غادي تشدوا كاسرونه، اوكي، كاسرونه غادي ديروا فيها الحليب، نص لتر الحليب، ديروا فيها سنيده، ديروا فيها زيت ديال السيترون، وغادي ديروا فيها مايزينا، وتبقاو تحركوا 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 حتى يعقد لكم الخليط. ونسيت ما قلت لكمش كتزيدوا ايغالمون حتى لا كانين مع الخليط ديالكم، وكتبقاو دوروا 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 كما قلت لكم حتى ديك لا كريم كتشد راسها مزيان. كتزيدوا 5 ديال الصفر ديال البيض على داك لا تيكستور الاولى، داك الفلون الاول اللي وجدتوه، وتبقاو تخلطوا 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 فوق البوطه، ومن بعد كتهزوا كلشي اي فو فيرسي بيان سور في لي مول ديالكم. خاصني لو زيست دمي سيترون نون تريتي، 150 غرام ديال السكر، 150 غرام نقدروا نقولوا هي واحد 8 ديال المعالق كبار ديال السكر. سكوند فيتاس 10 باش يطحن ليا، واعره بزاف ريحه السيترون والسكر. ونكملوا 500 غرام ديال الحليب، واحد 30 غرام ديال المايزينا، 3 المعالق، 2 معالق صغار ديال ليكستري فاني. انا عندي هذا لاغوم فاني. الا كان عندكم الكوز دفاني يمكن لكم تستخدموها هي، يمكن لكم ديروا لا كوز دفاني والحبيبات حتى هما، ومن بعد تحيدوا لا كوز وتصفيو، يعني تحيدوا لا كوز وتحيدوا الحبيبات، وغنخليوه يطيب 7 ديال الدقائق على درجه حراره 98 درجه، فيتاس 3.5. ensuite غنخليوه بوندون 1 مينوت وغنديروه درجه حراره 95 وغنتورنيوه ل3. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. اجوتي نص معلقه صغيره د القرفه. اي دايوغ جو نو كومبرون با علاش ما كاينش القرفه في لا روسيت كيما قلت لكم. طون لاباط ديالي شديت راسها حيت درتها في الفريغو، ما درتهاش في الفريجيدير، درتها فريمون في الفريغو. دونك لاباط ديالي شديت راسها شي شويش، ها هي لاباط فويتي ديالي، وغادي نهبطها وغنوريكم هنا الطريقه بور باستيس دي ناتا، طريقه فريمون سبيسيال. دونك لا بسم الله غنهبطوها. هاد اللحظه حاسمه جدا، حيت دابا خصني نلويها اون بودان، وخاصني ندير لا تكنيك دو ليسكارغو باش نلويها. الله يحضر السلامه وصافي. كتلويها غير بحال هكا، خصني ندورها على راسها. شفتوا I'm so happy. Yes. بسم الله. دونك فوالا يكون بودان شي شويش بحال هاد الشكل، هاد التقاده ما صغير ما كبير، وكنديرو هنايا الوسط على هاد الشكل هذا، كنديرو على فيرتيكال محطوط بحال هكا، اي كنبداو نهبطوها بحال هكا بصبعنا اون لونفونس في لو مول. كنحاولوا نغطيو لو مول كامل بها، نبركو غير بصبعنا. كنحاول نلبس لو مول كامل ما بات فيتي.
خاص لاباط تبقى عندي باينه كامل. and done. دونك واجدين. دابا خاصني نكب فيهم الخليط. it smells so good. هانتوما غنخوي الخليط ديالي هنا. right. هذا كيسهل عليك غير العمليه ديال الكبان بعدا. et je vais cuire 20 minutes à 230 degrés. Maintenant, en attendant que les pastéis de nata يطيبوا, on va cleaner la cuisine. C'est pas possible, je vais incredible. Bon, on va thermomix. معاك من الكوزينه مع صنع لينا. ملي كتمشي تشوف باستيس دي ناتا في البرتغال كتلقاهم انهم يفورم سي تري تري نورمال هاد لا كوش برون من الفوق، غير هادو كانوا من هاد الجهه ايزون فورمي موان كو هادو. نتلاقاكم دونك في العشيه مور الفطور باش ندوقوا انصامبل باستيس دي ناتا ونقول لكم واش نجحت في التحدي ولا ما نجحتش. نتلاقاو طالع. عرفتو كديمولا ايبر فاسيلمون. هانتوما جون ديمولي اون. انا جو في اون ديمولي اون دوزيام حداكم. هانتوما طاك طاك سي بون. الوغ جات الوقت باش ندوق ونقول لكم سو كو جون بونس. بسم الله. Je vois. Elle est trop bonne. واعرة بزاف. La pâte feuilletée ما جاتنيش très feuilletée, جاتني plus sablée. Mais واعرة. essayez vraiment واعرة بزاف. اذا كنتو ما مشتركينش مرحبا بكم، انا زين من قناه زين بيوتي. اشتركوا في القناه باش تدعموني، ما تنساوش تبركوا على الجرس باش يوصلكم الاشعارات ديال الفيديوهات الجداد. بطبيعه الحال ما تنساوش تخلوا لي لايك الا عجبتكم الفيديو اي بي كومونتير حيت زيد نقراكم.